الحقيقة في تمسك رهيب، وهو مش عجيب قوي، من المجلس العسكري الانتقالي بالسلطة في السودان. فكرة ان المدة الانتقالية 2 سنين مش عايزين يتزعزعوا من عندها. لا تزال هذه الفكرة او هذا القرار متشبثين به حتى اللحظة. المعارضة وتجمع المهنيين كمان وصلوا لمرحلة المطالبة بحل المجلس العسكري الانتقالي. مظاهرات السودان، BBC عربي، تجمع المهنيين السودانيين يطالب بحل المجلس العسكري. اللي هو طول الوقت الناس قاعدة تراوح وعايزة تمشي، لا قال لك لا لازم تحل. طلب تجمع المهنيين السودانيين المعارض يوم الاثنين بحل المجلس العسكري الحاكم الجديد واستبداله بمجلس مدني بممثلين عن الجيش، ودعا إلى تشكيل حكومة انتقالية مدنية. وقال القياد البارز في التجمع محمد ناجي: نريد حل المجلس العسكري واستبداله بمجلس مدني يضم ممثلين عن الجيش. قطاع كبير من الثوار في السودان شايفين ان الثورة لم تحقق اي اهداف لها حتى اللحظة. ده حتى البشير اللي هو الهدف الرمزي، يعني انتصار الرمزي، محدش يعرف حاجة عنه. نتيجة الرؤية دي انهم ما حققوش اي حاجة، قرروا الاستمرار في الاعتصام امام القيادة العامة وسط محاولات ابليسية من الامن بالدخول وسط المتظاهرين. في وسط هذه المشاهد وهذا الزخم الكبير على الساحة السودانية ظهر اليوم الفريق طه عثمان الحسين. طه عثمان الذي تربع وترعرع سياسيا في حضن البشير، ثم فجأة طار وقفز إلى حضن ابن زايد. على ذكر ابن زايد، حساب ما هو بدأ يبقى فيه في السودان حسابات إلكترونية، فبعد التجاوزات والبتاع وكذا وكذا قال لي تذكر والله انت اتحرقت، باي باي، ماشي يا سيدي، وما تنساش التويته بتاعت المستشار محمد ابن زايد ان صبرهم نفذ عليك، خليك فاكر. هي في منتهى الذكاء، حساب الكتروني في منتهى الذكاء. في الاخر حط الختم من اين ياكل. خداع ومكر سياسي غير طبيعي. طه عثمان النهارده وبعد مرور اكتر من 2 طه عثمان عاد الى السودان. يا مراحة يا مراحة. مدير مكاتب الرئيس المخلوع الفريق طه يصل للبلاد. يصل الفريق طه عثمان الحسين مدير مكتب رئيس الجمهورية الأسبق وزير الدولة برئاسة الجمهورية للسودان بعد غياب استمر لأكثر من عامين. وكان طه قد غادر البلاد متجها لفين؟ إلى المملكة العربية السعودية إثر خلافات مع رموز نظام الرئيس المخلوع عمر البشير. وشغل الفريق طه عقب مغادرته السودان منصب مستشار الديوان الملكي السعودي للشؤون الإفريقية، وشهد عدة مرات مرافقا لوزير الخارجية السعودي السابق عادل الجبير في عدد من المحافل الإفريقية. يتساءل البعض ليه في الوقت ده ويدورهم مع السعودية والإمارات. هنحاول نعرف التفاصيل دي مع بعض. أولا طه عثمان تم إقالته من منصبه في 2017 بعد محاولة الانقلاب على البشير ودعم التحالف السعودي الإماراتي في حصار قطر. طه عثمان كان حاول وضغط بكل الوسائل على البشير عشان حصار قطر، وإنه السودان تتبنى موقف السعودية والإمارات. ده كان سبب رئيس في إقالته من منصبه كمدير لمكتب عمر البشير. الدور الذي يقوم به الفريق طه عثمان خلال أو إبان توليه منصب مدير مكتب الرئيس السوداني ووزير الدولة برئاسة الجمهورية في السودان، كانت هناك كثير من المعلومات تشير إلى شيء من الريبة حول هذا أدوار الفريق طه عثمان إبان توليه تلك المهمة في السودان. وقد عضدت هذه الاعتقادات التي ذكرناها من قبل الظهور المفاجئ اليوم في القمة الأفريقية للفريق طه عثمان خلال المشاركة ضمن الوفد السعودي الذي
انضم على رأسه بزعامة وزير الخارجية السعودي عادل الجبير. هذه بكل تأكيد تعضد من الاعتقادات والتحليلات السابقة بأن الفريق طه عثمان كان يقوم بدور سعودي أكثر منه سودانيا في إبان توليه منصب مدير مكتب الرئيس السوداني عمر البشير. السعودية لم تستطيع عبر المنافذ الدبلوماسية المتعارف عليها من تحقيق رغبات المعسكر السعودي الأماراتي فيما يلي الأزمة الخليجية بكل تأكيد. طه عثمان لديه سجل وإرث سياسي من الممارسة السياسية التي كانت قد أتيحت له من خلال تبوه لمنصب مدير مكتب الرئيس السوداني عبر صولات وجولات في الغارة الأفريقية. طه عثمان السبب الرئيسي لإغالته كان هو حشد عدد من الدول الأفريقية لمناصرة الموقف السعودي الأماراتي ضد قطر في الأزمة الخليجية. مش بس كده، طه عثمان مهندس العلاقات السرية بين الإمارات والسعودية وأمريكا والسودان، وده باعتراف. للمملكة العربية السعودية في ملكها وولي عهدها وولي عهدها بصفة خاصة الذي التقط الوفاة بعد توجيهات خادم الحرمين الشريفين، وفعلا بدأ في عمل سري دؤوب معنا، وأنا كنت حلقة الوصل بيني وبين السيد الرئيس حتى تكللت المساعي لأن وصل الناس لاتفاق مع الأمريكان، ومن ثم التقط الوفاة وزارة الخارجية في السودان، وشكلت لجنة برئاسة البروفيسور إبراهيم عبدو، وبدأ اللي عمله، والسعوديين كانوا متابعين على بكثب شديد، وإضافة إليهم من إخوة الأمارة الشيخ محمد بن زايد والشيخ منصور بن زايد، ومن بعدهم الشيخ عبد الله بن زايد وزير خارجية الأمارات. تمام. طيب تمام. طيب السؤال اللي بيفرض نفسه، مين اللي سامح وغفر قال له خلاص روح وانت مغفور ليك لطه عثمان دوره في خيانة البشير وفي حصاره لقطر؟ حمدتي قائد قوات الدعم السريع قال لك خلاص عيل غلط واترفد واحنا اخوة. عشان كده مين اللي حمدتي وطه عثمان، والاتنين ترسان في مكنة واحدة. وعشان كده رجل الامارات طه عثمان رجع، وحمدتي نائب رئيس المجلس الانتقالي اللي جه بمباركة اماراتية سعودية امريكية حكينا تفاصيلها، هو اللي رجعه. ده كلام حمدتي على الفريق طه عثمان في نوفمبر 2017 بعد شهور بسيطة من خيانته لعمر البشير. بالنسبة للفريق طه ده كلام قديم، انت قلت على الصف. فريق طه ده دول مدير مكتب السيد الرئيس لمدة 13 سنة، ونحن في اثناء وجود دخول الدعم السريع هو كان معانا في القصر، واحنا تابعين لرئاسة الجمهورية، وانسان اترفد تلقائيا خلاص احنا بكون ما عندنا معه حاجة، لكن العلاقات الاخوية والاجتماعية مستمرة طبعا. مستمرة طبعا. نريح 3 حاجات تويتات على الهاشتاج عجبتني. انت بادئ بالاخير ماشي. دوس على بعد اذنك على اللينك، لا مش اللينك نفسه يعني، هي كلها. محب اللواء الدكتور شوقي الشناوي معرض من المعرضين، معرض برخصة. كشف الخبير الاستراتيجي اللواء الدكتور شوقي الشناوي الستار عن سر احتفال محمد صلاح بهدفه المبهر امام فريق تشيلسي في الدوري الانجليزي. ايه السر؟ حيث شكل اللاعب بجسده حروف كلمة نعم كرسالة للشعب المصري انه موافق على التعديلات الدستورية. ويأتي هذا الموقف ردا رادعا على الكثير من المشككين في وطنية اللاعب المصري محمد صلاح وموقفه الوطني. نعم للتعديلات الدستورية. مين يسمعنا تحيا مصر؟ ومحدش رد على مدير المدرسة امبارح. شير واحرق الخرفان. رائع يا جماعة في مصر فيها كفاءات والله من المعرضين اجيال، بس نتيح لهم الفرصة. اللي بعديها يا جماعة. طبعا انت وحدك مش لوحدك، في كل مكان مكتوبة حتى على الاكياس في السوبر ماركت. يلا يا جماعة اللي بعديها.
استاذ معتز، النهارده شباب المنطقه قطعوا بوستات التعديات الديكتاتوريه. تحيه يا رقيه لشباب وشابات المنطقه. بس بنريح من السودان ومن طه عثمان. يرى البعض ان